حسام عايزين نعرف المشكله بس اللي بينك وبين انا والله العظيم مش عايز اتكلم في مشكله حجازي دي، عشان المشكله دي اصلا انا زهقت منها. يعني حجازي ما بشوفش منه تقدير، اجي اكلمه ما يبصليش، باجي اناديله بيروح في حته ثانيه. يعني ازاي يا كابتن؟ اقرب مثال حي، خد يا عم حجازي تعالى نحل يا عم. لسانك ما تجيش على لسان مدى الحياه يا كابتن. اهو يا هو عم. ده. ما انت وعلى كابتن حسام كده. انا بعاملك برجوله، انت بتعاملني وانا برجولة. بكلمك. ما تقدير يا كابتن حسام، انا بكلم لما بكلمك يا بكلم كابتن الكابتن. وانا بكلمه يا كابتن هو ما بيشوفنيش يا بص. كابتن، هو ما بيشوفنيش. انت ايه يا حسام؟ ده انت ما جيتش وانت هتفضل بقى تقول لي انت وابراهيم. طب ما انتوا بقول لك على حاجه، طب ما انتوا مش اتنين يا حسام، انتوا واحد يا حسام، احنا مش مغفلين. هو على بتضحكوا على الناس، انا الوحيد اللي فاهم اللي فيها. ايه هي نجاسه؟ مش قادر، محدش يلعب لي يا جماعه. تغيير يا كابتن، مش قادر. يا ابني نفسي مالك يغمى يا عليا. ابني؟ يا ابني مالك تقيل كده ليه يا ابني؟ ايه الحركه التقيله دي؟ والله انت تقيل قوي. والله ده انا كنت خاربها زمان في افريقيا وقسما بالله. بس طب ودلوقتي مالك في ايه؟ دلوقتي في التاسع. صلاح خد انا انفراد يا كابتن. يا عم تعالى يا انفراد. كابتن انا انفراد. عايزك